بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بالأحباب الحلوين الجميلين السمحين ومتسامحين. الناس كلها بتتفق إنه شعراء وسفراء جمال الأرض بياخدوا من أنفاسهم يدوا الناس حياة، بياخدوا من أعمارهم يزيدوا الناس عمر، بياخدوا ابتساماتهم يدوها للناس وهم بيعيشون في بيناموا على وسادة ألم. وافتكر دي تضحية عظيمة جدا انه الانسان يعيش يدي حياته للناس عشان يعيشوا وهو يظل من بعيد يتأملوا ويبتسموا وقد تكون في عيونه دموع. انا حاقرا لكم أغنية هدية مني ليكم، وإن شاء الله تعجبكم، وإن شاء الله حنتواصل بعد كل فترة كده أقدم لكم الشيء الجديد عندي، وأرجو إنه تحبوه زي ما أنا بحبكم. أنا حاقرأ لكم رجعتها بعد سنين بلدك. رجعت بعد سنين بلدك تغني وفرحتك شايلاك، رجعت لقيت عيون أهلك تعاين ليك وما عارفاك. فت بلادك انت شباب وجيت الليلة وين صفاك، كل الناس بقت تسأل تقول يا ربي وين شايفاك. السمحة المعاها ربيت صعبت عليها يوم طليت تعاين ليك وما عارفاك. حنين الساقية ما خلاك والحب الزمان رباك، أماكن عشت فيها صباك وعاشت ذكرى حلوة معاك. رجعت بعد سنين بلدك تغني وفرحتك شايلاك، رجعت لقيت عيون أهلك تعاين ليك وما عارفاك. النيل بالمحنة سقاك، النيل بالمحنة سقاك وميته الحلوة فيها شفاك. طول عمرك وليف ولوف قلبك وانت ليل فهيل كاتلاك. السمحة معاها ربيت عاشت صابرة تستناك، صعبت عليها يوم طليت تعاين ليك وما عارفاك. رجعت وحولك الأحلام لدنيا جميلة سايقة خطاك، وقايل الناس ترحب بيك وبالأحضان بتتلقاك. لقيت الدنيا ما دنياك ورحلت ناس عزيزة وراك. رجعت بعد سنين بلدك تغني وفرحتك شايلاك، رجعت لقيت عيون أهلك تعاين ليك وما عارفاك. وشكرا.